متابعي قناه منى، كنرحب بكم معايا في فيديو جديد اللي غادي يكون من التعاونيه ديال فيداري ماركت. التعاونيه اللي دائما كترجعنا لايام الزمن الجميل في التغذيه الصحيه المتوازنه بعيدا عن الغش والمواد الحافظه، وعندهم ايضا حتى منتجات طبيعيه للعنايه بالبشره والشعر وحتى منتجات الصناعه التقليديه. الفيديو غيكون مقسم لثلاثه ديال الاجزاء. اول حاجه غنتعرفوا على الجديد ديالهم اللي هو سكر التمر، اللي غنتعرفوا على الفوائد ديالو واستعمالاته خلال هذا الفيديو. ثاني منتج هو عسل الزنداز النادر الغني بالفيتامينات وكيقوي مناعه الجسم، ووفروا لكم ايضا حتى مسحوق العرقسوس اللي كانوا كيطلبوه بزاف ديال الزبناء. غيكونوا ايضا وصفات طبيعيه للتخفيف من اعراض الحمى والزكام اللي منتشره حاليا، وضروري من جوله خفيفه ظريفه في التعاونيه للتذكير بالمنتجات خصوصا المتابعين الجداد. المعلومات ديالهم كلها غتبان لكم بعد قليل على الشاشه، والطريق باش توصلوا للمحل غتلقاوه في اخر الفيديو، وفرجه ممتعه. وغادي نبداو لا فيديو ديالنا، الفيديو اللي كتعجبكم بزاف وضروري ضروري ضروري ما يكون حاضر فيها الحاج، لان عنده واحد اللمسه خاصه وهو اللي كيشرح لنا لي برودوي. سي الحاج لاباس عليك؟ الله يسلمك مدام منى. بخير؟ الله يعافيك الحمد لله. اليوم ان شاء الله غندير لهم واحد الحلقه قلتي لي سبيسيال. هو سبيسيال لان الناس كيدوزوا في واحد المرحله دابا ديال واحد الريح ديجا فوالا، ما خلات لا صغير لا كبير لا حتى شي فيروس مجهد جا هاد المره بزاف، والناس يعانيو منه كيقلبوا دائما اشنو يدير. فوالا، سورتو الا كانت بدائل طبيعيه، بغاو شي حاجه اللي غادي ياخذوها طبيعيه وتعطي نتيجه. فوالا، طبيعي باش يبقى الانسان في طبيعته حتى هو. تبارك الله عليك. فلا فيديو ديال اليوم غيكونوا فيها جوج ديال الاقسام. القسم الاول غنتعرفوا على الجديد ديال التعاونيه ديال فيداري، والقسم الثاني غنعطيكم دي غوسيت ودي تيزان بالنسبه للناس فوالا اللي كيعانيو في هذه الوقيته من الرواح، من الكحبه، من السخانه، ياك سوا ليكم او لوليداتكم. تبارك الله عليك. يلا البنات، جيم بارطاج وغنبداو على بركه الله. من لي برودوي ستار اللي اول مره كديرهم التعاونيه ديال فيداري هو هذا النوع ديال العسل. انا ما كنتش كنصحاب اصلا واش كاين اللي هو عسل الزنداز. عسل الزنداز ياك هو هذا اللي كيسميه القرباز. القرباز بالميم، القرباز. هذا كاين في شي مناطق كيسموه القرباز، ولكن هو معروف بالزنداز. فوالا، فرنساوي بيبلافغ. فوالا. وقلتي لي قبل التورناج هو عباره على واحد لا بلونط، شرحها اليوم الحاج. كتنبت في قمم الجبال. فوالا، بالاخص قمم الجبال من الميدان حتى مع بويبلان وداك المناطق ديال بولمان الى اخره، في قمم الجبال. يعني فريمون بعيد باش ياخذ اذن قليله. دونك نادره، ولكن مهمه بزاف صحيه. تبارك الله عليك. شوفوا كيفاش داير العسل، كيجي فريمون نوار لا كولور ديالو فونسي، وهذا دواء عنده بزاف ديال المنافع، هو سورتو في هذه الوقيته هذه. اونتي فيروس، اونتي بكتيري. قلتي لي اونتي بيوتيك، هو مضاد حيوي. ملاح فيه المعادن. قلتي لي كيقوي جهاز المناعه. كيقويها بواحد الطريقه ما تصورش على البال. فوالا، يعني ومكمل غذائي. فوالا، يعني الناس اللي عندهم نقص في بعض الفيتامينات الناس وداك الشيء تيكمل لهم. تبارك الله عليك. ممتاز، حتى المذاق ديالو مختلف على العسل. تبارك الله عليك. فيه واحد النكهه في الشكل، وهو قليل الناس ما تيعرفوش، قليل ما تيشوف. انا اول مره نسمع به، قال لي دابا هذا الدواء، وسورتو الناس يعني في هذه الوقيته تيكون عندهم المناعه هابطه تيكونوا مرض، هذا غينفعهم بزاف. تبارك الله عليك. المهم انا غنوريكم بعدا الناس اللي بغاو يديروا كابتور ديكرون. ها نتوما شوفوا معايا كيفاش كيجي داير. شفتوا؟ ديروا كابتور ديكرون. عسل زنداز ميل دو بيبلافغ. يعني هذا هو الهدف من الفيديوهات، انا دائما تعرفوا على الجديد. ما عنديش منه بزاف، هذا هو كونتيتي قليله. كونتيتي قليله، ما تيكونش كميه كبيره. فوالا، يعني هذه فرصه الناس اللي بغاو ياخذوه دابا، راه ما تيكونش دائما. غادي يكون ان شاء الله حتى في دابا هذيك رابعه، ولكن كميه قليله. تبارك الله عليك. المهم سارعوا الارسال، قلنا في كازا بجميع مدن المغرب، وممكن يكون الارسال حتى خارج المغرب. بالنسبه دابا حاليا كاينه غير رابعه، غتكون حتى 6 كيلو. 6 كيلو على ود لومبالاج. فوالا، غادي يكون عندي لومبالاج اليوم في العشيه، اذا تبارك الله عليك. هاد اليومين ان شاء الله غادي يكون 6 كيلو موجود. 6 كيلو موجود. وبالنسبه لو بري شحال غادي يبقى الثمن ديالو؟ يبقى 500 درهم الكيلو. 500 درهم الكيلو، يعني نص كيلو 250 درهم، رابعه 125 درهم. دابا هذه 125 درهم. بالنسبه للطريقه ديال الاستعمال، كيفاش غياخذ عادي؟ الانسان عادي. لا انا كنفضلوا يكون مع الماء طبعا، ولا الماء خصو يكون دافي. الماء دافي باش قداش ما كان العسل شراب احسن من الاكل. تبارك الله عليك. شراب احسن من الاكل، كيف ما مذكور في القران. ياك
كان شراب تبارك الله عليك. يعني في معلقه الماء دافي ونشربوا مثلا اما بالليل اما في الصباح على الريق. تبارك الله عليك. كاين الناس اللي غيسولوني مثلا الناس عندهم شي امراض ولا مثلا وليدات صغار ماشي مشكل. ما كاين حتى شي كونترانديكاسيون نهائيا. من الجديد ايضا اللي غتلقاوه في التعاونيه ديال فيداري هو سكر التمر. هذا التمر كيجي على شكل بودغ بحال هكا، عنده بزاف ديال الاستعمالات وعنده ايضا بزاف ديال المنافع. غنخلي الحاج كما العاده هو يشرحها لكم. بالنسبه لسكر التمر، هذا سكر التمر فوالا كان عليه طلبات، كان الناس يطلبوه منا بزاف. والحمد لله دابا توصلنا باش نوجدوه. فوالا هو عباره على تمر مطحونه. فوالا يعني موجده بواحد الطريقه باش يمكن تطحن، لان التمر ماشي ساهل باش تطحنها. فوالا ماشي ساهل باش توجدها في هذا الشكل. يعني ماشي ساهل باش يعني تاخذوا في هذه الصيغه الاخرى ديالو كي كيجيك انت بودر. يعني نورمالمون خاصك تاخذ واحد النوع ديال التمر، خاصك يعني بواحد الطريقه تحيد ليه العظم ديالو، تنشفوا المره الاولى المره الثانيه دقوا. يعني فيه بزاف ديال العذاب صراحه. انما هو 100% طبيعي. ما مخلطش دابا، هذا ما مخلطش. فوالا حيت الناس بزاف الناس كيخافوا تيقول لك راه تنلقاوه، ولكن تنخافوا يكون مخلط حيت يكونوا مخلطينه بزاف ديال لي برودوي ديال الاخرين. باش يبقى هذا اولا باش يبقى بودر. واخا كاع الحاجه الحلوه بعد الخطرات كتجمع شويه تماما بصح مساله عاديه. لا النبق مثلا الخروب ولا هذا بعد الخطرات تبدا تجمع شويه ما كيعنيش انه خاصه. لا كيعني انه ما فيش مواد حافظه. فوالا شي حاجه مخلط حتى شي حاجه. هذا كان بديل من السكر. فوالا طبيعي، الناس ما يخافش من هذا. تبارك الله عليك. السكر ودار في بزاف ديال. انا بالنسبه لي بحال دابا مثلا خديت هذه الكميه دابا هذه 200 غرام. بحال دابا ممكن نحلي بها انايا الناس اللي كيشربوا القهوه، الناس اللي كيشربوا لي تيزان، الناس اللي كيشربوا اتاي ياك العصير، كلشي تبارك الله عليك. لا باقي ما وصلناش السلو، انا غير داك الشيء الاستعمال الخفيف ياك. اما هو نورمالمون راه في الكيك. فوالا هو رمضان الجاي حتى هو السلو. ومزيان اللي قلتي هذه النقطه. التعاونيه ديال فيداري عندهم قناه على اليوتيوب غادي يبداو ان شاء الله يحطوا لكم فيها وصفات بهاد لي برودوي، لانك الحاج كدير لهم دي كابسول كتشرح لهم فيهم بزاف ديال لي برودوي اللي ما تيكونش عندنا الوقت باش نشرحهم في لا فيديو. تماما. دابا ان شاء الله غيوليو حتى وصفات، كاين وصفات بالخميره بلديه، غيكونوا وصفات حتى بهذا سكر التمر بودر. فغير تابعوا القناه ولا ان شاء الله غير تحطوا هذوك الوصفات غنبارطاجيهم عندي في القناه باش تشوفوهم. الحاجه ملي كتشاف ماشي بحال اللي قلناها اليوم. تماما. فوالا بالنسبه كيف ما كيبان لكم لومبالاج ديالو، انا عجبني لومبالاج، يعني كيجي عملي. كتاخذيه في هذا البلاستيك الغذائي حتى كتوصلي للدار. السيده هي اللي كديروا كديروا في قرعه، حوليه في قرعه الزاج في الوقت اللي تبغي تستعملوه. الا ما كانش تستعملوه هذا تلقاه هنايا ماشي مشكله. وجاني زوين حتى بالنسبه للناس ديال لا ليفغيزون اللي كتبغي ترسل لهم. تبارك الله عليك. يعني عملي. فوالا مورايا انا هي اللي غادي دير لكم الاخت حنان هي اللي غدير لكم الكيك. المهم صدعوها في التعاليق. نكمل معكم البنات. جات عندي واحد المتابعه ما شاء الله عليها، كنوجه لكم تحيه كبيره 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 كاع المتابعات اللي كنتلاقى معاهم في التعاونيه. قلنا ان شاء الله جنود الخفاء معايا هنايا غادي يكونوا ان شاء الله قلتي لي غيكونوا وصفات ان شاء الله ياك. وصفات كيك غيكون سلو والوصفات كاع اللي كيدخل فيها المنتوجات اللي كيدخلوا فيها كلهم طبيعيين. يعني غيكونوا وصفات ديال الكيك، غيكونوا وصفات ديال الخبز ان شاء الله. الناس اللي بغاو يديروا سلو طبيعي دو ا زد كلشي ان شاء الله غادي ياك ان شاء الله تعالى. يعني بالسكر يحلوا بلا اصلا غنحلوا بسكر التمر. سكر التمر وتحلوت لي وشراب التمر. عطاتني افكار زوينه ومازال جاي افكار اخرى، هذوك غيبقاو سيربريز ما غنقولوهمش ياك. كل حاجه في وقتها زوينه تبارك الله. حليب حيت بنينه، حيت فريمون بنينه. انا ذقتها البنات قبل التصوير فريمون بنينه بزاف بزاف وما فيها حتى شي اضافه نهائيا. فقط تمر حلو مطحون تبارك الله. بالنسبه لو بري غنجيو للثمن ديالها شحال غتبقى. تبارك الله عليك. هذا الباكي هذا كامل كيف ما كيبان لكم راه يدي لكم فتره طويله، وكتقدروا كتبداو تزيدوا على حساب الدرجه ديال الحلاوه اللي كتبغيو. بغيتي بين وبين وما كتعطيكمش غير حلاوه، كتعطيكم بنه فيها البنه. راه ماشي غير كتسكر. دابا هذه كتحلي بنينه وفيها منافع. الناس اللي ما كياكلوش ليهم وليداتهم التمر ممكن
ناكلوها لهم بهذه الطريقه. هاد الطريقه بلا يقول لك لا ما بغيتش ما كناكلش التمر. بصح برافو عليك. المهم افكار كثيره تبارك الله. قلنا لو بري ديالها 30 درهم فقط. ديروا كابتور ديكرون بالنسبه للناس اللي كيسولوني على الطريقه ديال التوصيل. يعني كديروا كابتور ديكرون المنتجات وتصيفطوهم للرقم ديال الواتساب، اولا الناس اللي بغاو طريقه عمليه اكثر يدخلوا لو سيت فيهم هاد المنتجات كاملين. فوالا كتقداي لي برودوي اللي بغيتي كاملين، كيخرج لك واحد لو كود كتاخديه هو اللي كتصيفطي للرقم ديال الواتساب وكتكمل معاك السيده اللي مسؤوله هي اللي كتكمل معاك. تبارك الله عليك. نفس القضيه فالاب قلنا في كازا في جميع مدن المغرب وحتى خارج المغرب نفس الطريقه. يعني دائما في الشاشه كنحطوا لكم لو سيت، كنحط لكم الرقم ديال استقبال الطلبات والرقم ديال الارشادات، كل شيء كتلقاوه على الحاجه. البنات قبل ما نكمل معكم انا عارفه غيجوني بزاف ديال التساؤلات على الناس اللي عندهم مرض السكري، يقدروا يسولوني على هذا السكر التمر. اشنو تقدر تقول لهم الحاج؟ كيفاش يعني واش يستعملوه ولا ما يستعملوش؟ لا ما كنبغيش انا باش يتحرموا. فوالا الحرمان لا. الحرمان لا. فوالا انما يعني ما يفرطش الانسان. فوالا لا الافراط ماشي التفريط. الافراط مثلا نقول انا هذا راه ماشي سكر انا ناكل اللي بغيت. زعما هذا ماشي سكر عادي ناكله، هو دابا هذا طبيعي ناخذ اللي ولا ماشي الجلوكوز. ولكن ما يقولش انا صافي انا تسرح لي الطريق انا ندير اللي بغيت واللي يطيح هذا. يعني ياخذ غير واحد لا دوز قليله وما يحرمش راسو. فيه البنه ديالو، فيه الحلاوه ديالو، الحلاوه الممتازه ديالو، وفيه بنه متميزه. تبارك الله عليك. ما راسو منه صافي، ولكن ما يطلقش يدعو ما يابيوزيش كيف ما تنقول. فوالا تبارك الله عليك. المهم الا كانوا شي تساؤلات اخرى غير خليوهم لينا يعني في التعاليق او لا تواصلوا مع الرقم ديال الارشادات دائما راه كنحطوا لكم على الشاشه. نكمل معكم في الجديد. واخيرا جاء المسحوق ديال عرقسوس. كانوا بزاف ديال المتابعات ملي حطينا المسحوق ديال الخروب كانوا سولونا على المسحوق ديال عرقسوس. دابا اخيرا ولا متوفر في التعاونيه ديال فيداري. شوفوا معايا كيفاش كيجي داير. هذا البنات كيتستعمل في الاكل، وكاين السيدات اللي كيستعملوه حتى في التجميل لانه هو مبيض. هذا مبيض طبيعي كيستعملوه في الوصفات هكا ديال التجميل. مي بالنسبه للتغذيه غنخلي الحاج يفيدنا اكثر. كيسولوا عليه هكذا مسحوق. حيت وحلو كيحل لي انا بالنسبه لي حيت كنجربو انايا كيحل لي. ما كناش كنديروه، كنقولوا ديما حتى نديروش، حنا كنستعملوه في الوصفات ديالنا ولكن ما كنديروش. اضطرينا باش يعني تحت الطلبات ديال لي كليون اللي كيجيو. نزول على الطلبات ديال لي كليون كنديروه. اذا هما كيعرفوا الاستعمالات ديالو، ولكن حنا نقدروا نقولوا مثلا راه مزيان، هو مزيان للحلق. مزيان للحلق، مزيان للمعده، مصارن. مزيان مصارن. هو في واحد القضيه كاين اللي كيخاف منه شويه ديال لاتونسيون. الناس ديال لاتونسيون يردوا البال. يعني الانسان واش الا مثلا غادي يقبض مثلا الخنشه ياكلها ولا ما غاديش ياكلها. القياس الاعتدال. فوالا انا كيجيني كيبنن وكيحل لي حتى الاتزان. اللي درتيه فين ما درتيه راه مزيان. فوالا عرقسوس درتي مثلا انفيزيون درتي ليه عرقسوس. فوالا كيبنان وكيحلى واحد الشويه. في ديك الحلاوه كيعطيك واخا مثلا هذيك الاتزان اللي كنديروا ديال الاتاي فيها شويه د عرقسوس. هاد ايربوزين ها هي اللي راه محطوطه. ملي كتشربوا ما كتلقاهش حلو، ولكن ملي كتسالي كتلقى نار يرقوه هنا لتحت حلاوه خفيفه ديال العرقسوس بصح. حيت هو تيكون فيه عرقسوس مبشور مطحون شويه. تبارك الله عليك. وبالنسبه للوصفات ديال الوجه انا بالنسبه ليا مضاد للبقع وكيبيض. تبارك الله عليك. مبيض طبيعي وهذا. وكما كنقولوا دائما راه ما عندناش شي حاجه اللي مخلطه باي حاجه. يعني هذا عرقسوس بيور مطحون. تمر بيور. اي حاجه بيور. راه كاين حتى الخروب غير ما غيقدناش الوقت البنات نوريو كل شيء، مي غنحاول ندير لكم واحد الجوله خفيفه ظريفه. بالنسبه للثمن ديالو شحال كيبقى؟ هذا 20 درهم. 20 درهم يعني اثمنه كتبقى جد مناسبه، حاجه اللي مخدومه وصراحه كتخدم تماره. يعني تماره باش هاد لو برودوي كيوصل للشكل النهائي ديالو من عرقسوس. انا جربت نطحنو في الدار فريمون صعيب، كان غير هرس لي الماكينه. عرقسوس صعيب انا كتصاوبيه في الدار وتحصلي على هاد النتيجه انه يجي بودغ اللي هي ليس خفيفه. دابا في التعاونيه موجود. ديك التبحبيحه انا الا كان كيستعملوا واحد يرميه شويه في فمو هذا ما كتبقاش ديك تبارك الله عليك. مثلا الفنانين ولا شي كيقول لك انا ندير شويه باش الحلق يولي مسرح. تبارك الله على الحاج. مزيان التسلطات راه مزيان المعده مزيان المصان كلشي ما شاء الله. سورتو هنايا في التعاونيه كتضمنوا ان لي برودوي كاملين ما مخلطينش. تبارك الله على الحاج ما شاء الله عليك. الحمد لله. وانا يعني عن تجربه وكنفرح ملي كنتلاقى هنا مع زبونات ولاو دي كليونط فيدال. قبل ما ندوز لكم الوصفات اللي وعدتكم بها بغيت نوريكم واحد الشاي انا عجبني سورتو بهذا الحجم.
اللي وفرتوه به كدير خطير، كيدير اكثر من كاس، اكثر من كاس. هذا نقدر انا ندير 2 كيسان ولا 3. فوالا دابا هذا نورمالمون الطريقه ديال الاستعمال يدير هذا ويشرب فيه صافي ويكب الماء طيب. طيب عليه كب عليه الماء طيب. تبارك الله عليك. هذا من الجديد. عندنا اتاي ولكن كتوفروه. تبارك الله عليك. احسن ديال الحسن الكنتاوي، من احسن الماركات ديال الشاي. هذا زنجبيل خالص بالبابونج، هذا بالبابونج، هذا بالعسل، هذا زنجبيل بالعسل. دابا هذا واش زنجبيل مع اتاي؟ لا ما فيش اتاي، ما فيش اتاي. هذا انا كنصحابهم اتاي. لا ما فيش اتاي. دابا هذا زنجبيل خالص بالعسل، هادو بحال دي تيزان، وهذا زنجبيل خالص بالبابونج. سورتو الناس في هاد الوقيته تيكون الحلق ضارهم، تيكون باديهم الرواح. هادو راه البنات راه زوينين. الانسان وينعس يسخن به. تبارك الله. انا كنت كنصحاب واش فيهم واحد شويه ديال اتاي. هذا زنجبيل خالص بالتمور الحمراء. تبارك الله عليك. عندنا 3 الانواع ياك، 3 الانواع. بالنسبه للطريقه ديال الاستعمال كيف ما قال لكم الحاج، شويه معلقه وكتخلطها بالماء دافي صافي. لا هذا نديرو في البريق وشرب كل شيء شرب. تبارك الله. بالنسبه لي استعمال شخصي 3 المرات ولا اكثر. هذا استعمال شخصي غنديرو غير انا 3 ديال المرات نستعملو. تبارك الله عليك. بالنسبه للثمن، الثمن 7 دراهم. تخيلوا معايا غير 7 دراهم فقط. مرة أخرى عندنا زنجبيل خالص بالعسل، عندنا زنجبيل خالص بالبابونج، وعندنا زنجبيل بالتمور الحمراء. دابا غندوزو لابارتي الثانيه من لا فيديو. كيف ما وعدتكم غادي يكونوا وصفات يعني طبيعيه سهله مهله بالنسبه للناس اللي كيعانيو دابا من الرواح. كاين واحد الموجه دابا ديال الرواح، كلشي كيعاني منها كبير وصغير. ما كاينش دابا الدار اللي خاليه منها تماما. ما كاينش شي واحد دابا اللي ما مريضش حاليا، ولكن هذا السلسله كتتبع فوالا 90%. انا بالنسبه لي ديال المغاربه كلشي مريض. تبارك الله عليك. غنبداو بالوصفه الاولى. اذا ملي كيكون الانسان فيه البرد كيعاني من السخانه تماما، بالاخص الوليدات الصغار وداك الشيء تيعاني من السخانه. باش نخففوا عليهم شويه، لان هي اللي خطيره تهبط. وهو كنقول دائما المخنزه، ولكن عندنا وصفه ديال المخنزه هائله تبارك الله. هذه دقه بطله وغنستعملها اليوم ان شاء الله هنايا. يلا قال لي الحاج. هذه كديرها مع الماء دافي، معلقه ديال مقطر المخنزه مع الماء دافي كويس صغير، هذا ودير معاه دوليبران صافي. تبارك الله. دوليبران راه الناس كلهم كيستعملوه، ماشي كاين ديال الصغار وكاين ديال الكبار. فوالا على حساب اش كبير ولا صغير كدير هذا من الداخل، ديك التبوريشه وديك الاحساس بالبرد الداخلي وداك الالم ديال العظام وهذا ما تيبقاش. كيكون مهرسين كيتعقر الضلوع ولا شي، ما كتبقاش نهائي. تبارك الله عليك. تبارك الله عليك. هذه الوصفه الاولى. الوصفه الاولى فوالا. ها انتم ردوا البال باش نوريوهم الحاج. ها هو المقطر ديال المخنزه، شفتوا جاهز ساهل. الصغار يشربوها فوالا. من لاج ديال شحال؟ حيت كاين الناس يقدروا يسولونا من عامين للفوق يقدروا يشربوا المقطر ديال المخنزه. من الوصفه انا بالنسبه لي من 6 سنين ياك جو بونس. الوصفه ماشي مشكله، حيت كاين دوليبران ديال الوليدات الصغار وكاين ديال الناس الكبار. فوالا كاين ديال الرضاع وكاين ديال الاطفال وكاين ديال الكبار. تبارك الله عليك. ساهله مهله. مره اخرى دوليبران كديروه في شويه ديال الماء دافي افيرفيسون حتى كيذوب، وكتزيدوا عليه كندير ديال الدرس الصغير اللي كيذوب ولا شي حاجه. فوالا شوفوا على حساب معلقه صغيره ديال المخنزه. تبارك الله عليك. مزيانه السخانه والالم ديال العظام والمفاصل. من الوصفه الاولى غندوزو للوصفه الثانيه اللي هي شنو هي؟ هي ديال الهيربوزين. هو اللي متوفر فيه مجموعه من الاعشاب، وهذا اللي الناس يعرفوه بزاف. بالاخص الكليان ديالنا كلهم كيستعملوه وكلهم كيعرفوه، سورتو الناس اللي كيعانيو من الارق والقلق. هذا والقلق كيديروه في الليل كذا، وثاني حتى ناحيه المعده وداك الشيء الجهاز الهضمي كامل تيخفف. تبارك الله عليك. بالنسبه للمواد اللي فيه نعاودوا غير نذكروا الناس اللي اول مره كيشوفوا القناه، فيه عرقسوس، فيه اللويزه، فيه الفليول، الحباق، البابونج، السالميه، المانتا، الموسيطه والمردقوش. هذا الشيء اللي فيه. تبارك الله عليك. اذا باش مع مجرد مع هذا الشيء اللي تيوقع دابا ديال الموجه دابا والله العظيم زياده على هذا هنا كيدار هذا نافيزيون، كنزيدوا عليه شويه ديال باديانه. ها انتوما هاد النويويره هذه اللي كتجي بحال هكا، ديري معها وحده ولا جوج، وشويه ديال القرفه. هذه شفتوا. وردوا البال من الانواع ديال القرفه. كندوي لي الحاج شحال هذه صراحه. هذا الشيء خاصو الوقت الحاج ياك باش نشرحوا لهم الانواع ديال القرفه وداك. كاين بعض القرفه في الاسواق دابا راه ماشي قرفه، غير باش تكونوا عارفين. فالمهم حاولوا تاخذوا نوع جيد ديال القرفه، عويد ديال القرفه، باديانه، ومعلقه مثلا كبيره ديال هذا الهيربوزين، وتحلى بالعسل.
الحامض هذاك هو الماده الفعاله. الا بغى الانسان يحل بالعسل. الا شربوا في الليل بيان سور الماء يكون سخون. غادي يكون سخون ضروري. ما يكون سخون لا قبل التيزان. وحتى هذه باش يطلق هذا وهذا. فوالا الماء طيب فوالا. وخليه تيدفى شويه. فوالا. مره اخرى معلقه ديال الهربوزين باديانه شويه ديال القرفه كنكبوا عليهم الماء طيب مع قطيره اولا عصره ديال الحامض. تبارك الله عليك. ولا يدير شويه العسل. شويه ديال العسل. هذه الوصفه الثانيه. دابا غادي نجي لكم الوصفه الثالثه اولا العلاج الثالث اللي متوفر هنا في التعاونيه ديال الفيداري اللي هو محلول السعال. تبارك الله عليك. مقطر ديال الاعشاب. فوالا. مجموعه ديال الاعشاب. المقطر ديالهم ومعروف عندنا والناس يعرفوه وديما تياخذوه. تبارك الله. والناس اللي كان عندهم مشاكل في صدرهم حبا والبلغام وهذا كيستعملوه الحمد لله وتيلقاو عليه الراحه في واحد الفتره قصيره. تبارك الله عليك. وبالنسبه للناس اللي يقدروا يستعملوه غيسولوا الناس عندهم وليدات صغار. انا دائما كنقول هذه الكلمه دائما اللي سمعني شحال مره غادي يسمعني. فوالا. ولد بنتي سعاد قلت له في 8 شهور. تبارك الله عليك. صافي 8 شهور درنا عليه مع الحليب مع الرضاعه كندوزو عليه مزيان. دابا تبارك الله راه عنده 21 عام. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. علاش نقول لك هذا؟ لان هذه 21 عام ولا اكثر وحنا كنديروه. يعني امين بهذا المعنى. عندنا تدخلي للدار كل واحد عنده قرعه ديالو. هو هذا اللي فيه هو يكون حداك موجود. وهذيك مثلا قبل ما يجيك ذاك الرواح ولا ديك الكحبه كتحسي بواحد النغيزه. كتحسي بحال شي حاجه كتقجك. كتطفى ديك الساعه. الحمد لله. مزيان. هذا مهم. بالنسبه للو بري الناس غيسولوا الثمن ديالو 20 درهم فقط وطبيعي 100%. وعاد هنا غادي نجيو باش نذكركم بالمنتجات ديال التعاونيه. بيان سور الستار ديالهم اللي هو العطريه، جميع انواع العطريه جوده ممتازه. كاين البزار، كاين التحميره، كاين عندنا الكمون البلدي، كاين عندنا الخرقوم، عندنا القرفه، عندنا القزبوريات، عندنا الكمون البلدي وعندنا الكمون العادي. شفتوا انتم راه كيبان لكم. وكنظن حتى في الثمن كاين فرق بالنسبه للبلدي. هذا 25 وهذا 20 التحميره بيان سور الستار اللي ما كاينش اللي كيجربها المره الاولى وكيولي فيدال مدمن عليها لان ما كيلقاش بحال هذه الجوده. نذكروا بالثمن ديالها 15 درهم. البزار الاسود 15 درهم. الخرقوم وسكينجبير والقرفه 12 درهم ونص. فوالا. قزبوريات 10 دراهم. البزار الكحل الابيض عفوا 20 درهم. فوالا. وسكنجبير قلنا الثمن ديالو 12 درهم. وبالنسبه الملح الهيمالايا 20 درهم. فوالا. هادشي دائما كيكون متوفر. فوالا. نجي لكم لهاد البلاصه. كاين الحوت، الدجاج، راس الحانوت، الكفته والقطران. راس الحانوت طوب على فكره وليت مدمنه عليها البنات في الطويجنات. بالنسبه للحسوه دابا الناس كيديروا الحسوه بزاف. اما يديروا فيها راس الحانوت مره، اما مره اخرى يديروا مسخن. اول مره نسمع انا الحسوه ديال فيها راس الحانوت بصح غنجربها ونشوف. شي البلبوله وديري معاها راس الحانوت وداك المنسم الحسوه لا كندير منسم الحسوه ولكن راس الحانوت عمري ما جربت. مره راس الحانوت مره المساخن. كيعطي ناس كتبدلي في المذاق ديال الحسوه كل مره. وتوا فيه غير اعشاب. كله اعشاب. كاين المنسم ديال القهوه، المنسم ديال الحسوه كما قلنا، المساخن، ورق سيدنا موسى، المنسم الشاورما، هادو كلهم 12 درهم ونص. السودانيه هادو كلهم 12 درهم ونص. تبارك الله عليك. الثومه مجففه 15 هي حتى هي 15. وهذه العلك كيدار في اتاي. هذا زوين بزاف. والناس اللي عندهم مشاكل ديال الكلى راه دائما كان تيقولها لنا الحاج تعمروا به. هذا زوين. وبالنسبه لحبه الهيل الناس اللي عندهم مشاكل ديال الهضم وسورتو لي غاز زوين. هذا بزاف كتندغوه كتاخذي غير 2 حبات وكتبقاي تندغي فيهم. ساهل. الروز كيعطي المذاق في اللحم راه زوين بزاف. هذه عاوتاني القسط الهندي هو ماشي منسم. هذا كيقاد لي زورمون مزيان، كيرفع من المناعه. الناس اللي عندهم الغده الدرقيه الناس اللي مزيان كيرفع المناعه. القولون العصبي، الجهاز الهضمي، الجهاز التنفسي. الناس اللي كتجيهم ضيق التنفس راه روعه بزاف. ياخذوا منه غير راس معلقه. اولا اللي بغى يخلطوا مع ربعه ديال العسل. مثلا كيدير معلقه كبيره ولا 2 معالق وكيخلطوا مع ربعه ديال العسل. واجد كل مره يهز منه. تبارك الله عليك. بالنسبه للخميره البلديه يعني تنحاول نكمل لكم هاد الطبيله. هذه الخميره البلديه كنذكروا بها اللي كنا بينا في الفيديو السابق. كاينه على هذا الشكل وكاينه على هذا الشكل ديال
ها انتم كتجي اما حسب كل واحد لومبالاج اللي تيبغي، يعني اما هكا في بلاستيك غذائي ولا في قرعه ديال الزاج. تبارك الله عليك. بالنسبه للطريقه كيفاش توجدوها، هي بحال دابا دي خميره بلديه سخفانه كيف ما كنقولوا نتوما، باش تعاودوا تفيقوها راه درنا لكم الطريقه فوالا تسرقه خفيفه. درنا لكم الطريقه في لا فيديو السابقه، غنحطها لكم ان شاء الله في صندوق الوصف. وكاينه ايضا الطريقه باش كتخدموا بها دو ا زد في القناه ديال فيداري ان شاء الله. حاجه اسمحي لي وانت كتهضري جانا ميساج وانت كتسجلي على محلول السعاد. صباح الخير اختي، لاباس عليك؟ تبارك الله. هذا محلول السعاد غزال شهاده حق تقال كبار صغار. شهاده حق تقال كبار صغار، عجيب وخطير والله العظيم. راجلي شحال هو يشرب الدواء تكحه بدون جدوى. هذه ثلاثه الايام مفعول بان. حتى ولدي عنده 3 سنين شرب منه. جاوبات على السؤال اللي قلنا قبيله. نشفات ليه الكحه. شكرا بزاف، وانا غنولي نكوموندي منه. سلام، راني اختي درت طلب اخر حتى تردي عليا. لا ديالها هذه كليان ديال المكناس. وراتني دابا لا فيديو قلت لي بلاتي هي شهاده. سبحان الله، جيت وريت لك. تبارك الله على المتابعات. هادو دابا تجارب حيه، تجارب حيه. لي روتور هما اللي تيوريونا المنتوج كيفاش داير. الحمد لله ما شاء الله. بالنسبه نذكروا غير الثمن ديال هذه 20 والاخرى 25، فارقين 5 دراهم على حسب لومبالاج. على حسب لومبالاج وصافي. تبارك الله. هنايا كاين الاعشاب المطحونه، هنايا كاينه الحلبه والترمس اللي مزيانه صحاب السكر، كتنزلوا السكر. وكاين الناس اللي كيديروا ماسك بها. هنا كاينه المورينغا مطحونه كيف ما عندنا اوراق. هنا كاين نبق مطحون، وتا الخروب راه كاين في الثلاجه. كاين نفع كملتوا ليهم بالعرقسوس، دابا ولاو بثلاثه، الخروب والنبق والعرقسوس. هذه شاي الماتشا راه معروفه. اعشاب المعده. هذا ديال تخسيس البطن، الناس ديال اللي عندهم لي غاز. حبه حلاوه. كاين هنا الكرويه، وكاين هنا الزعتر. هادو كلهم منقيين ومطحونين. وكاين هنايا العشوب ديال الحساسيه. هاد القريعه كتخلط مع رابعه ديال العسل، وكيبقى الانسان ياخذها. ديك الانسان اللي كيكون هكا عامر له صدرو، الناس اللي كيكميو اولا البرد اولا الحساسيه، كلهم ياخذوا هذا المنتوج. راه تبارك الله عليك. وتا الدراري الصغار راه تياخذوه لحقاش المذاق ديالو ما خايبش، حيت بنين هو. بنين تبارك الله عليك. هنايا كاين كما قلت لك الخروب في الثلاجه. شنو كنديروا في الثلاجه؟ الخروب، الغذاء الملكي وحبوب اللقاح. الزبيب ولا تيكون دائما في الثلاجه. وبالنسبه لمنتجات الالبان تيجيو حيت دابا الماعز ما كينتجوش هذا الوقت هذا. فخوماج كلهم ديال الماعز، راه الناس كيتسناوهم، ولكن راه باقي حاليا ما جاوش. ان شاء الله يكون انتاج. هذا الزيتون بدون صودا، كاين الكحل ومسلاله والمشرمل والحامض مصير راه جا. المعسل راه حيت كان مقطوع هاد الايام، الناس كانوا كيسولوا فيه ما كانش. الكورنيشه هادو كاملين ب 15 درهم. فوالا بالنسبه هي هادوك ما قلناش لهم الاثمنه، راه كاينه 20 كاينه 40 كاينه 25. وبالنسبه للطريقه الاستعمال ديال كل حاجه عافاكم البنات، دخلوا للقناه ديال فيداري غادي يلقاو او يسولوا في الواتساب رقم الارشادات او لا رقم طلب. معليش راه كنجاوبوهم. هنايا خل تفاح طبيعي. راه الناس كيقولوا لنا واش خل تفاح تبدل. راه حنايا لومبالاج اللي ما بقاش، هذا لومبالاج ما بقاش كيتلقى بزاف. ملي ما كنلقاوش كنديروا هذا. وراه ما تبانش لكم، تلاحظوا ماشي غير عندهم بزاف المحلات تبدل لهم لومبالاج. حاجه اخرى، الناس ملي كيشوفوا هذه الحاجه طويله كيتحاب ليه هذا راه كبر. هذا راه فيه 100 مليلتر وهذا راه فيه 125 مليلتر. هذا عريض، راه باينه. هذا راه عريض مطبز. غير الناس اللي هذا بما انه ما طلقاش راه كنديروا هذا غير كيضحكوا عليك، كيضحكوا على هاجر قال لهم مطبز. هذا الثمنه راه كتبان لكم 20 كلهم دابا 20. المقطر ديال الزعتر ديال الزهر ديال الشيح ديال الخزامه ما رددوش. ازير المخينزه اللي هضرتوا عليها، الكرويه. وهذا الغسول ديال الفم الناس اللي عندهم تقرحات او مريضه اولا كاين ولا عندهم ريحه ولا الريحه. هذا راه غزال بزاف، غير خليط من الاعشاب. وكذلك محلول السعال اللي فات وهضرتوا عليه. هادو بالنسبه للاعشاب مطحونه. بالنسبه لهذا الشيء البلدي
نبداو بعدا هادو نكملوا. هادو ثلاثه واخا كاين هريسه اللي رائعه، راه كلشي كيعرفها غنيه تعريف، حاره وبنينه، حاره وبنينه. السمن وهذا ضمت البنه الطبيعيه. ولكن السمن قولي لهم ان السمن ماشي الحار، ماشي الحار. هذا اللي باغيه حرار غيخليه على برا، ما يدخلوش الثلاجه صافي غادي يحرر. كيحرر. تبارك الله عليك. الاثمنه سمه زوينه، هذه 17 درهم، هذا 20 وهذا 20. تبارك الله عليك. بالنسبه لهذا الشيء البلدي كاين الخرطه المطحون، راه وقيله الفيديو اللي سبق ما كناش باقي هضرنا عليه، هذا كيسولوا عليه الناس بزاف، ما كيكونش دائما على حساب حتى كنلقاو واحد الخرطه اللي مزيان بلدي. مزيان توضح هذه النقطه. علاش ما كيكونش دائما؟ علاش ما كيكونش؟ كنتسناو حتى نلقاو سلعه، حيت حنايا ماشي غير اننا كنقيو، لا كنقلبوا على الجوده ديال الماده الاوليه. الا ما لقيناش الماده الاوليه مزيانه راه ما كنخدموهاش. ما يمكنش نجيبوا حاشاك الزبل ونخدموه. تبارك الله عليك. واضحه اختي هاجر، والله واضحه. خاصنا نلقاو حاجه مزيانه باش نخدموها ونخرجوا، باش تعطي للناس نتيجه مزيانه. نتيجه مزيانه، نعطيوهم منتوج اللي هو مزيان. تبارك الله عليك. دونك ملي كيكون كنلقاو خرطه مزيان راه حنا كنخدموه كيكون عندنا. ملي كنعطيوهم واحد الحاجه مزيانه كنبقاو دائما مرتاحين، راضيين حتى على نفسكم، راضيين على راسنا. ملي ما كتكونش حاجه مزيانه اللهم نقولوا الناس ما كاينش ولا نعطيوهم. المهم دابا حاليا راه متوفر، ملي تجيو تلقاوه هذا راه كيدار. الانسان كيقدر يستعملوه في لي كاطو اللي ما كيبغيش الطحين العادي، الانسان يقدر يديرو حصوه، يديروا مع الخبز. كل واحد وشنو كيبغي، كيبغي الزميطه اللي كيبغي يدير السلو، كل واحد وشنو تيدير به ديك الساعه. وبالنسبه للثمن ديالو شحال كيبقى؟ 25 درهم. 25 درهم فيها نص كيلو. دونك كاين الروز كومبلي، كاين الخرطه الهكا، كاين الروز اللي بغاتو ما مطحونش. اللي بغاتو ما مطحونش. كاين الروز بسمتي دابا غير كنوفروه هذا. تلبينه اللي ما شاء الله غنيه. واخا تعطيني واحد الساشي باش بالنسبه للناس يبغيو يديروا كابتور داك. هانتوما كتجي على هذا الشكل اللي وصى على الرسول عليه الصلاه والسلام، يعني عندها قيمه غذائيه عاليه بزاف. الدراري الصغار خصكم ضروري تفطروهم. شفتي ديك النهاريات هاجر كتوكلوا لولدها من لاج ديال شحال يبداو ياكلوا الوليدات؟ انا ولدي عطيته له من 4 شهور. تبارك الله ما شاء الله. من 4 شهور كنديروا له مع كيفاش مع التمر ومع البنان كنطيبوا فوق العافيه مع الماء. تيجي بحال سيريلاك. تيجي بحال سيريلاك وكنطحنوا في الاخر. ما تبقاوش تاخذوا سيريلاك. ما تبقاوش تاخذوا سيريلاك. عمر السيريلاك ما طاح في فم ولدي نهائيا. اما كندير له التلبينه مع التمر والبنان، اولا كندير له هذا الخرطال، اولا كندير له السميده الذره، اولا السميده القمح. راكم سمعتوا بدات كتعطيه من 4 شهور. انا ديك المره والله الا كنا كنصوروا وخلطاتها وعطاتها ليه. دائما بنينه وفيها بزاف المنافع. وقفي واحد انا ماشي نجيبها لك، جايباها هضرنا عليها، كنعطيه في الفطور وداكشي اللي بقى كنعطيه ليه في الكوتي. ها هو دايره، شوف ها هو كندير هذه طيبه حيت هي كطيب. طيبه كندير ليه التمر والبنان. الريحه ديالها فيها التمر. حيت ما كنعطيهش السكر. كندير ليه التمر والبنان والتلبينه كيطيبوا مع الماء وكنطحنوا صافي وكيعطي بحال هذا. كنعطيه ليه اما ندفيه اولا غالبا في العشيه في الكوتي كنعطيه ليه بارد بحال اللي عطيتيه ياغورت ولا شي حاجه. تبارك الله عليك والله العظيم. طبيعي ما كاينش ما احسن حاجه هي الطبيعي صراحه. المهم هذه فكره خذوها الناس اللي كيعطيو لوليداتهم سيريلاك عند راسكم، راه كتهلاو فيهم، راه غير كتخرجوا عليهم. خذوا لهم حاجه اللي هي طبيعيه وباش ما كبروا بها، باش ما غتبان لكم النتيجه السنوات القادمه ان شاء الله. بالنسبه للثمن ديالها تلبينه 20 درهم. 20 درهم فقط. راه غتدي لك راه نص كيلو، نص كيلو ديال التلبينه. تبارك الله. راه غير انا كندير ليه معلقه كبيره فقط، معلقه كبيره صافي، مع بنانه وشي 2 ولا 3 تميرات. 3 تميرات صافي وكنطحنهم له صافي كتكفي. دونك كاين المحمصه حتى هي بنينه عندهم. وعندنا القمح كتكون عندنا القمح مفسخ كل مره. وشنو كيكون عندنا في هذا الشيء؟ ثمن 10 دراهم. كاين إيلان حتى هو بيان سور. عندنا هنايا الزميطه حتى هي مخلطه مقاده، فيها الحبوب، فيها بذور، فيها قطاني، فيها عشوب وشويه واحد الرقيقه ديال الملحه فقط. الثمن راه كتبان لكم 50 درهم، نص كيلو ب 50 درهم. وكاين رابعه ب 25 درهم. عندنا ايضا الكسكس الخماسي كيف ما قلت لكم إيلان ثمن 15 درهم. عندنا المحمصه البلديه والبلبوله ديال الشعير ثمن 10 دراهم. كمل معكم عندنا حتى الزيتون المطحون. كاين الخضر وكاين الكحل وكاين المختلط. هذا الناس اللي كيبغيو طاغتين اما يدهنوا به اولا يديروه في المملحات. كتعجنوا به المملحات كيعطي داك المذاق ديال الزيتون. كل واحد كيديروا، يقدر الانسان يديرو مع الحرشه مع كل واحد شنو كيبغي. تبارك الله عليك. وبالنسبه للثمن ديال القرعه 20 درهم فقط. نجيو لهنا لهاد لابارتي ديال العسل. كنا وريناكم العسل الجديد. والانواع الاخرين اللي كيكونوا عندنا دائما.
كاين الليمون، كاين لوكاليبتوس، كاين الدغموس، الزعتر، الزقوم، كاين هذا الخروب. فوالا دونك بالنسبه لهاد كاينين انواع ديال العسل راه كلهم كاينين في لوسيت. وكاينه التركيبه الرباعيه اللي فيها اللي غنيه عن التعريف، كترفع من المناعه مزيان. كاين اللي كياخذ هكا تريتمون في هاد الوقيته ديال البرد كيعاون بها تريتمون كيديرها كوقايه. هذه هي وقتها الحاج، هي الوقت الوقيته ديالها. هي وقايه للناس اللي مازال ما عندهمش مشاكل، فوالا تولي المناعه ديالو طالعه، ما كيبقاش يخاف، عنده الدفاع الذاتي ديالو. والانسان اللي تخاس بشي حاجه كتعاونو تعطيه طاقه باش يبرا واحد الفتره قصيره. تبارك الله عليك. اللي بغاها واجده راه كيديها، اللي بغى ياخذ العسل والبروبوليس والغذاء الملكي راه كاين في الثلاجه، وحبوب اللقاح حتى هو، وديك الساعه كيخلط راسو. ديك الساعه كل واحد عنده هذا. حيت كاين الناس اللي يقدروا يسولوا على البروبوليس، راه ما كناش كنبينوا بزاف في فيديوهات، راه متوفر عندهم بحال هكا الصيغه ديالو البودر راه كاينه. الغذاء الملكي راه شفتوه معايا في الثلاجه، والعسل راه جميع الانواع كاينه تبارك الله. وبيان سور هنايا كاين املو حتى هو كيدار باللوز والاركان وزيت اركان غير ما بغاش يكون عنده فطور زوين. املو كاين، والزيتون وصلتها لا كوموند هاد الايام، قالت لي صيفطات ميساج عندنا في الواتساب، قالت لها ضربت نص القرعه غير بالمعلقه، ولكن راه بنين صراحه، بنين واعر بنين. وتا الحلاوه ديالو ماشي ديك الحلاوه اللي كتضرب، فوالا معتدله، عنده واحد الحلاوه زوينه بزاف، حيت بالعسل ديال لوكاليبتوس ماشي بالسكر. دابا الناس بالنسبه شكون اللي غالي بزاف املو؟ هو غالي الزيت ديال زيت اركان. تبعها اللوز، العسل شويه ابوردابل الثمن ديالو، حيت ما كيدارش واحد الكميه كبيره. كيقول انا ندير العسل بزاف باش نقلل الزيت. دابا صافي الزيت دابا فاش واصله ما كاينش قل من 500 نورمالمون داك زيت اركان ديال الماكله. اذا كيعوض هذا كيديروا كيحلي بزاف وينقص الزيت. لا هذا بنين، هذا الا ما بغاش ياخذ يدير زيت اخرى ديال شي والله يهدي الله يهدي ما خلقات. اش اللي غنقول؟ هادو فاتح الشهيه واللحسه اللي كنا ذكرنا اخر مره، اللي درنا اخر مره. دونك هادو حتى هما لقاو اقبال كبير، الناس بزاف خداوهم. اللي عجبني انكم وفرتوا لهم جوج، يعني اللحسه الفلاليه لزياده الوزن، وكاين الناس اللي ما بغاوش يتزادوا في الوزن، بغاو غير يتفتح لهم الشهيه ويوليو ياكلوا. عندكم هذا بودر، سورتو الناس ديال السكر اللي ما عندهم السكر مثلا ما تيقدروش على اللحسه الفلاليه، هذا فيه الحلبه وهذا ما فيه. اللي بودر فيه الحلبه اللي كيجي بحال هكا معجون، راه ما فيهش الحلبه، كيكون فيه غير العسل والزبيب الفواكه الجافه، الحلاوه، هذاك الشيء طبيعي كامل طبيعي، ما فيه لا شوكولا. هذاك الشيء اللي كيديروا. بالنسبه للثمن اللي غيسولوني 80 درهم، وبالنسبه لفاتح الشهيه 40 درهم. وبيان سور ما نساوش هذا لو كوان ديال الصناعه التقليديه اللي كل مره اختي سعاد تبدع فيه، كل مره كتجيب لكم منتج جديد. اختي سعاد مرحبا، السلام عليكم. لاباس عليك؟ بخير، الامور هانيه. هذه هي مولات الخميره البلديه، هذه هي المخترعه ديال الخميره البلديه. وباقي جاي مفاجات اخرين باذن الله تعالى. دابا غادي نهضروا على لي برودوي جداد. هادو ياك بالدوم، هذا مصنوعين بالغافيه، الرافيه، وفيهم اللي فيهم الحديد لداخل. هاتي داكشي كيتبان قاصحه. ها انتم شوف باش ما تعواش، باش ما نحطها بحال هكا تحافظ على الشكل ديالها. تبارك الله عليك. شوف والله الا زوين، حيت نورمالمون غافيه كتبان تعواج وكتعواج. طيب برافو عليك. هادو فيهم الفيغ فورجي تيبقاو شادين الفورما ديالهم. وانت جبتي فيهم بزاف ديال الشكيلات على حسب واحد شنو. فوالا، يعني نقدروا مثلا نستعملوا هادو في لاصال دو بان، فوق لا كومود. البيدات يحطوا بحال فوق البيرو ديالهم، يحطوا السلوات ديالهم. كافيد بوش في الدخله ديال الباب، كيجي زوين فوق لي كونسول. كي قلتي فوالا، انا عجبني حيت جبتي فيهم الاحجام. مثلا نقدر انا مثلا فوق هذيك لا طابل كونسول غادي نحط هذه ونحط حداها هذه ونحط هذه، كيعطيو ديك لاتوش زوينه طبيعيه. وكل واحد مثلا هذا ندير فيه الوريقات، هذا ندير فيه مثلا اللي بيجو من يدخل من الدار، واحد نحط فيه السويرتات، هذا ساهل كنحط فيه السويرتات ونخليه بحال هكا محطوط. تفوي الجيب ديالك كان فيه الصرف ولا هذا فوالا، حتى في لا كويزين كيدار. ممكن تبارك الله عليك. انا واحد كيوظف داكشي اللي انا عجبني ديكوف خايب، بغى الانسان يعطي شي حاجه كيف ما بغات تكون. تاخذي من هذا وتعملي بلي برودوي اللي بغيتي، تعطيها افكار. كاين بزاف ديال الافكار تبارك الله عليك. سورتو الفكره اللي فاش دخلتي معاه الفيغ فورجي، انا عجباتني، كتحافظ على لا فورم ديالها. لا فورم ديالو هي تبارك الله عليك. كاين دوك الشكيلات، كاين حتى هادو حتى هما فيه شحال زوين كارونجمون. يتستعملوا حتى في وسط البلاكار، تستعملوا في البلاكار ديال الحمام. تيجيو 3. شوفوا 3 ها انتم، نوريكم بحال هكا 3 الاحجام.
تبارك الله عليك. وتيبقاو كيف ما كيبان لكم ها انتم محافظين على الشكل ديالهم، ما تيبقاوش يتعوجوا. لا ما يتعوجوش تبارك الله. هادو من الجديد. هادو من الجديد. وبالنسبه لي بخي نحاول نقولوا لهم دي بخي بحال دابا مثلا هذه 30 درهم. 30 هذه الصغيره، المويه 40 والاخرى 50. تبارك الله. يعني كتشوفوا معايا كيبقاو يعني اثمنه جد مناسبه، خصوصا انا داخل معاهم الحديد. بالنسبه لهادو هذه زوينه 35 درهم. عجبني هذا لو بتي كوفري. شحال داير؟ 70 درهم. 70 درهم. شوفوا بهاد لاتوش هنايا، شوفوا كيفاش كيتحل. ها انتم شوفوا شحال واعر، والله الا غزال. كاين هاد لا فورم وكاين اوفال. ها انتم هذا كيف ما قالت لكم اختي سعاد، افكار ديال الهدايا. يعني ديروا واحد لو كوفري، وملي كتاخذي داكشي اللي في لو كوفري مثلا كتستهلكيه، تعطي لواحد ساشي ولا هذا، هذه كتبقى عندك. كتبقى عندك فنه. كتبقى عندك. شوفوا البنات الحجم ديالها قداش. وبالنسبه للثمن 70 درهم، يعني فريمون كبيبره. شفتوا كاين حتى بحال هاد السليلات كاين هادو. هذه تافين فيها فورجي. ها انتم ها انت شوفوا كيفاش كتجي دايره. الثمن ديالها 35. جيت الخبز والبتي بان هكا فوق الطبله كتحمق. ودائما كنبقاو في اطار الطبيعي، يعني الطبيعي ماشي غير في التغذيه، الطبيعي كيف ما كيبان لكم. هذه اللي شفت انا خداو هذه التريتور تيديروا فيها الفينوازغي. كتعطي ديك لاتوش هكا ارتيزانال. تبارك الله. شحال الثمن ديالها هذه؟ 30 درهم. شوفوا شحال غزاله، وشوفوا الحجم ديالها. ها انتم 30 درهم فقط. وخصكم تعرفوا ملي كتاخذوا هاد المنتجات كتعاونوا الصناعه التقليديه. يعني دابا اختي سعاد واش هادشي كتصاوبوا بيديها؟ نو، ولكن عندها دي فورنيسور صناع تقليديين اللي كتاخذ من عندهم هاد المنتجات ديالهم. كتقول لهم مثلا بغيت فيه هاد الشكل، بغيت هاد الشكل، كتعطيهم افكار فوالا، وكيصاوبوا لها داك الشيء اللي بغات. يعني نتوما راه كتعاونوا مع الصناع التقليديين. كاين هذا على شكل اللي شفنا قبيله مربع، هذا على شكل كوغ. شوفوا شحال زوين. هذا 30. لا 35 حتى 45 درهم. تبارك الله. ومن الجديد ايضا هما هاد السليلات حمقوني. عوينه محلوله وعوينه مسدوده، راه كيجيو مطروزين كتحمق. هذه تستعمليها على طول العام كخفيفه، وفي الصيف ثاني كتستعمليها كتهزي فيها الفوطه وكتهزي فيها بالنسبه للبحر والبيسين كتحمق وتتسد. شوف تتجمع من الداخل. شوفوا البنات والله ما تخباش كتسد. انايا تتجمع. ها انتم بحال السير، انا غنوريكم من الفوق. شوف باش اللي درتيها فيها تتبقى مجموعه. تبارك الله. تخي شيك وكبيبره. ها انتم راه كتهز البنات. شوف نديرها هكا على حساب الضو. وبالنسبه للشكيلات كاينين بزاف الشكيلات. كاين هذا الشكل هذا. هادو دابا حاليا هادو اللي بقاو 3. كاين هذه وكاين غير يعاودوا يجيو. لا غيجيو ان شاء الله. كاين هذه بالموزونه، وكاينه هذه، وكاين هذا الشكل هذا. وبالنسبه للثمن هذه 120 درهم. 120. هادو 80 درهم. 80 درهم. تبارك الله عليك. بيان سور راه كاين حتى الكراسه. هاد الكراسه هادو كاين دابا هادو عاليين شويه. تداو حتى في السلامونجي اللي بغيتي تداوهم. انا عجبني وفرتي لهم في 3 الاحجام. 3 الاحجام فوالا. كاين هذا الحجم تيكونوا 4 تيكون صغير، ولا كاين داخل هذا كاين مازال ما صغر من هذا. صح ديروا لي الصغار. شفتوا كيفاش كيجيو دايرين. هذا 40 درهم. 40. هذا 55 درهم. 55. هذا 80 درهم. 80 درهم. والصغيور كاع اللي غتجيب لي هاجر. وشوف والله الا صغيور كيضحك. شوف قداش. شوف قداش. هذا 30 درهم البنات. ها انتم انا هزها غير بيدو. ديال لي بيبي. قالت لي ديال لي بيبي. ايضا من الجديد هادو دي بوبيل. المهم تستعمليهم انت. زوينه ناخذها نغلفها انا بالبلاستيكه. كاين اللي تيديروا في الصال دو بات تدير فيهم الفوطات. فوالا جاتني هذه كاع احسن. حاجه تدير فيهم. صح. لا عجبتني هاد الطريقه ديال الفوطات. حشومه هذه نديرها صراحه. الا كنت مثلا غنديرها في لاشومبر ديالي نحط فيها غير شي حاجه خفيفه وكنغلفها بالميكا. ياك دير فيها ساشي. اولا كي قلت لك تديروا في الحمام تيديروا فيها الفويطات ديالهم. الفويطات الصغار. بالنسبه للوليدات الصغار تحت لهم دير فيها شي جوي ديالهم ولا في البيت ديالهم. تبارك الله عليك. المهم هذا الشيء تيبقى على حسب. كاين بزاف الافكار. كاينه افكار كثيره. تبارك الله. شحال الثمن ديالها؟ 30 درهم. 30 درهم. عندنا ايضا هاد الشبيكات هادو. شوفوا راه كبارين. ها انتم شوفوا قداش. شفتوا تبارك الله عليك. الاثمنه هذا 25 درهم. كاين ايضا الطبوقه بلديين. فوالا 50 هادو 50 درهم. وعجباتني هادو صغيورين. هادو 20 درهم. شفتهم
الثمن ديالو 20 درهم تحط فيهم سريبتات، تحط فيهم الخبز انا هادشي اللي بغيت نقول لك. الخبز وكي قلتي سريبتات في لاصال دو با ولا في الكوزينه ولا تبارك الله عليك تحطي فيهم سريبتات. هادو اللي تحطهم في الطبله فوق بحال دوك لي سيت فوالا. شوفوا معايا كيفاش كيجيو دايرين، هادو صغار شويه. شوفوا هادو شنو كبر منهم هادو. ها انتم انا ما غنقولش صغار، راني كبير بحال موين. ها انتم الموين داير 15 درهم انا غنبعد، والكبيره دايره 20. شفتوا اللي عجبتني هذه في هكا بالابيض، هذه كيجيو هذوك الشويشات هكا كولوري باللوان. شفتوا كيفاش كتجي دايره. هذه قلنا 15 وهذه 20 درهم. وكاين الكبار فين هما؟ مازال كبر. لا كبر انا كنسحابهم بحال الصلايات. فوالا ولا اللي كيديروا في لابلاج. في الصيف تيخدموا على حساب لابلاج، يستعملوا على طول العام كي تنقولوا. واخا تفرشها غير بحال هكا. ها انتم هذه ممكن انكم تصليو فوق منها. كاين الناس اللي يقدروا يدوها للجامع كيخليها في الطوموبيل كيديها معاه للجامع، زوينه عمليه. وبالنسبه فوالا للصيف دغيا كتساس ما كيلصق فيها حتى شي حاجه، حيت عندي بحالها البنات واعر. شحال الثمن ديالها؟ بالنسبه لي هذه راه دايره ديكوراسيون فوق شي طبيله. برافو عندها الحق. الانسان ديما يدير داكشي اللي ولا شي طبيله ديال الزاج وتحطها فوق منها بحال الماء. برافو عليك. هذه تجي حتى شومان دو طابل. برافو على اختي هاجر. شحال الثمن ديالها غير؟ 40 درهم. 40 درهم فقط. وكاين البنات حتى هاد الطبيقات هادو شوفوا معايا اللي نورمالمون هما ديال الخبز، ولكن حتى كديكوراسيون. تخيلوا مثلا عندكم واحد لي زيطاجير بحال كيف ما دايره اختي سعاد مثلا هكا في لا كويزين، وحطيتي فوق منها هاد لي برودوي بحال هكا. عرفتي كيفاش كيجيو كيحمقوا. فنين الكوزينه ديال ياك ديال الفخار وديال هادشي ديال الغزال. واخا ما تستعمليش كيعطيك واحد المنظر. تعطيك ياك تحسي براسك بحال عايشه في الطبيعه. شي حاجه طبيعيه دائما ديك لاتوش ديال الطبيعه عندك ديال الطبيعه تتكون في الدار زوينه. شوفوا معايا قداش ها انتوما شوفوا يعني هكا الخبز فنيونين. وهذه اون ماتيير اللي كتبقى معاك افي. هذه كاين هادو كاين الصغيورين. هذه غارقه عليها بحال مكيوره تالي مكيوره وحتى هي غارقه. ومسدوده مزيان. مسدوده ما يدخل حتى حاجه. تبارك الله عليك. فوالا بالنسبه لو بري شحال كتبقى هذه 50. هذيك 80 الكبيره 80 درهم. وهنايا قبل الختام بغيت نوريكم هاد لابارتي الثانيه ديال لابوتري كل ما يتعلق بالفخار. هاد الكويسات هادو شوفوا معايا من الجديد حتى هما فنين. هادو الثمن ديالهم 10 ديال الدراهم كيجي الكاس. وايضا حتى هاد القليله ديالو شحال الثمن ديالها هذه 25 درهم. شوفوا شحال واعرين. واللي كبيره ب 30 درهم. شوفوا شحال فنين. وهذا الشيء اللي كيبان لكم هنا راه ماشي قطران، حيت كاين الناس كيسحب لهم قطران. فوالا هذه كايناش لداخل. تبارك الله كاين هي برا. تبارك الله عليك. شتو البنات هانتوما بيان سور كاع اي حاجه متعلقه بالطين، سواء اللي كيجي هكا لون واحد، اللي كتبغي مثلا هاد البوطخي تكون مزوقه وملونه، كلشي متوفر. هانتوما قصريات بجميع الاحجام. شوفوا اثمنه كتبقى جد مناسبه. هادو ديال الملحه، الكمون، الغطران، بيان سور الزليفات اللي كتبغيها بحال هكا مزوقه، اللي كتبغيها لون واحد. ما شاء الله هانتوما شوفوا البنات هانتوما لي فيلتر طبيعيين حتى هما متوفرين مع عند اختي سعاد. شوفوا معايا فنين. هذه البنات كتعمروها بالماء، كتجي عمليه بالروبيني ديالها نص ساعه الماء كيتفلتر طبيعيا. يولي حي. فوالا تبارك الله عليك. تيولي المذاق ديالو حلو. بيان سور ايضا كاين حتى لي برودوي كوسميتيك. المهم راه دائما كنوريهم لكم غير لضيق الوقت. بيان سور كاين الحمام ديال الرجلين، عندنا الغسول المغربي، عندنا البنات الغسول بالاعشاب، عندنا لي ماسك مثلا. حمام فيه كلشي، فيه الغسول، فيه تبريمه، فيه الحنه. انا ها اللي عجبني هذه. لا العروسه. لا العروسه. هذه دابا واش بحال واش الزيف ديال حياتي. الزيف حياتي. كاين بغا الانسان يديرو كوفري. شتو شي حاجه مثلا كتكون بيرسوناليزيه زوينه. تبارك الله عليك. وكاين العادي ديالنا حنا. ديالنا حنا اللي قدام. تبارك الله عليك. بيان سور كاين الدونتيفريس ديال الشاربون. عندنا هاد الحكاكه ديال القدام هذه اللي هي من الحجر الطبيعي. الحجر البركاني هذه هي روعه. الموارد مقطر طبيعي. كاين شامبوان الذكر، كاين شامبوان ولا بري شامبوان. كاين مضاد التعرق حتى هو طبيعي. كاين الماسك بلا عكر الفاسي. فوالا كاينين لي زارجيل، كاين البيض والحمر. هادو هما لي ماسك اللي قلت لكم قبيله. يعني كاين الطين الابيض والاخضر والاحمر. فوالا كاين صباغات الشعر طبيعيه، هذه كتعطيكم لون مارون. الناس اللي كيقلبوا على المارون تبارك الله عليك. كاين النيله فوالا. وكاين الرز مطحون اللي كيبغي يديروا كوماج او ولا في الوصفات الطبيعيه ديال الوجه.
بوغ دو كاريتي بوحدها. كاينه شونتي دو كاريتي خلاص هذيك راه روعه بالنسبه لدابا لهذا الوقت. هذه الوقيته ديال النشوفيه. هذا ما ورد بالعكر الفاسي، هذا الكحل، فوالا كلشي البنات مقطر وكلشي البنات مطحون عليه يديهم. هنايا لي صافون هانتوما هنايا لي صابون، وكاين صابون بالنيجل بالحبه السوداء، كاين ديال النيله، كاين ديال الارغان، كاين الجديد هذا الصابون اللي كنا درنا ديال الحليب الماعز اللي ورينا في اخر فيديو. كاين هذا ديال لوكاليبتوس، كيكون عندنا ديال الورد ديال الخزامه. تبارك الله عليك. كاين انواع ديال الصابون البلدي، وكاين الصابون العادي ارغان واللوز الحلو والحبه السوداء الناس اللي عندهم حب شباب. تبارك الله عليك. ديال النيله ديال الزعفران الحر، ها هو ديال الزعفران ديال الخرقوم حتى هو زوين بزاف. ها هو البنات ديال المهم هادو بالنسبه للانواع ديال الصابون والماسكارا والزيوت المهم اللي كيكونوا تما. فوالا انا غنوريهم لكم غير بعجاله لان انا عارفه لا فيديو جات طويله، ما كنبغيش تكون طويله دائما كتجي طويله. دونك هنايا الزيوت كاملين، الحبه السوداء، اللوز، الارغان، الجوجوبا عفوا، زيت اللوز المر، الزنجلال، الافوكا. هنايا السيروم ديال قبل وبعد الشمس، هذا فيه زيت خيزو كيعطي نضاره. فوالا هذا ديال التجاعيد، الويل دو كوكو، سيروم غادي الشعر، سيروم ديال اللحيه. هذا هو الكريم اللي زوين بزاف، هذا فيه بغ دو كاريتي وفيه زيت ارغان وفيه زيت الزنجله. الناس اللي ما كيبغيوش يستعملوا الكريمات الكيماويه هذا راه روعه، مرطب للوجه مرطب عميق كلشي. فوالا ما فيه لا ملون ولا ماده حافظه ولا رائحه ولا حتى شي حاجه، هو طبيعي. تبارك الله عليك. كاين لي ماسكارا، الماسكارا بالخروع، الماسكارا نوار اللي كتعطي لون زوين. هذا السيروم الغني عن التعريف ديال حب الشباب، هذا راه ولا معروف. هذه القضيه عجباتني ديال الناس اللي كيبغيو يجربوا الشامبوان، كيبغيو يجربوا الشامبوان ولا كيبغيو يسافروا به كيديو قريعه صغيره. هذه شحال عاودوا نذكروا الثمن ديالها؟ 30 درهم. شفتوا عبوه اقتصاديه تبارك الله عليك. هذا كريم ديال التجاعيد شوفوا 100 درهم. هذا زوين وغني بزاف بزاف، حتى انا مجربه زوين بزاف تبارك. سورتو في هذه الوقيته حيت البشره كتنشف، واخا تكون مزيته كتنشف. الفكره اللي غادي نقول لهم هو الناس اللي عندهم شامبينيون في الظفر ديالهم ملي يبغيو يحكوهم ما يحكوهمش بحال هكا، خصهم يحكوهم بحال هكا. فوالا عاد باش يعالجوهم. علاش قولي لهم؟ عاد باش يعالجوهم. يعني ملي كيحيدوه بحال هكا راه كيتحيد الظفر، الا بردوه غير من هنا كيبقى لهم الشامبينيون. اما الا بردوه من هنا كيدخل داك الدواء اللي كيديروا كيف ما بغى يكون طبيعي ولا ماشي طبيعي، كيدخل الاعماق وكيبان لك الفرق. اما الا حطيتي البرودوي العلاج غير من الفوق زوينه هذه والظفر كيكون غليظ ما كيوصلش العلاج. خاصهم يشدوا بحال ما درتيش الكوماج، بحال ما درتيش داك الكوماج. هذا هو كما قلتي يعني الوجه ملي كنبغيو نديروا ماسك تنديروا كوماج. دونك نفس الشيء ملي بغيتي ديري الدواء بحال تقشري هذيك الطبقه الفوقانيه، كنقطعوا بالمقص وكنشدوا هذا افقيا حتى كتوصلي للحم. تبارك الله عليك. كتحيدي هذاك الشامبينيون كامل، الظفر كامل كيتحيد وراه ما كيضرش. تبارك الله ما كيضرش زعما، حيت كيكون داك الصبع اللي كيكون مريض بحال اللي كتقولي كيموت، ما كيبقاش داك الظفر حي. يعني ملي كتبرديه كتوصلي للحم ديك الساعه بغيتي تحكي بالثومه، بغيتي ديري شي وصفه طبيعيه، بغيتي ديري البوماد كريم ديالك يخرج عليك الطبيب اللي بغيتي ديريه غير هو بردي. تبارك الله عليك. وهنا متابعي القناه غنكون وصلنا للنهايه ديال لا فيديو ديالنا. كنتمنى تكون عجبكم الجديد اللي وفروا لكم التعاونيه وايضا لي غوسيت. غير قبل بغيت نقول لكم ان الطريقه غنخليها لكم في الاخر ديال لا فيديو. وحاجه اخرى بالنسبه للتوقيت، التعاونيه ديال فيداري كيخدموا طوال ايام الاسبوع باستثناء الحد في الصباح. ياك اختي هاجر؟ غير الحد في الصباح. الحد في الصباح اللي ما كنخدموش. دونك ايام الاسبوع من اثنين حتى السبت كنخدموا من 10 الصباح حتى 8 الليل. ما كنسدوش نهائيا. حتى اونتر ميدي دو ما كنسدوش نهائيا. ونهار الحد كنحلوا من الوحده حتى 7 د العشيه. يعني غير الحد في الصباح اللي ما تيكونوش. فوالا. حاجه اخرى بالنسبه للزيت البلديه راه غادي توفر ان شاء الله. الناس اللي كيسولونا عليها غادي نوفروها لهم ان شاء الله ابتداء من الاسبوع الماجي. من الاسبوع الجاي ان شاء الله تكون توفر الزيت البلديه. الناس يبغاو ياخذوها جوده زوينه
جوده عاليه. حنايا دائما حتى كنجربوا الحاجه عاد باش كنبيعوها، راه ما غاديش ما كنجيوش. تبارك الله على اختي هاجر. وحنا راه باقيين مشجعين باقي مشجعين. لا اختي باقيين مشجعين. تبارك الله على اختي هاجر ما شاء الله. نتوما كتشجعوا المنتوج المغربي. لا وشوفي خلينا فينا شفتي لها كاينين الناس واش نشدوهم ماشي كاينين الناس واش نشدوهم. تبارك الله على اختي هاجر وعلى كاع البيرسونيل اللي خدامين هنا في التعاونيه ديال فيداري، وكنشكر بزاف المتابعات اللي تلاقينا بهم هنايا. ما شاء الله ما شاء الله عليهم والله. متابعات وفيه يعني من خلال داك الشيء اللي تبارك الله عليهم والله. كل شيء بالتفاصيل ما شاء الله. تحيه كبيره ليهم مني ومن الناس ديال التعاونيه. شكرا لكم بزاف. كيف ما قلت لكم الارقام باش تواصلوا معهم غتبان لكم على الشاشه. كيديروا الارسال في كازا في جميع مدن المغرب وحتى خارج المغرب. غنحط لكم رقم خاص بالارشادات، كاين رقم ديال الواتساب وكاين لو سيت ديالهم، كل شيء غادي تلقاو على الشاشه. شكرا لكم مره اخرى على حسن المتابعه. غادي نقول لكم بسلامه، نتلاقاكم ان شاء الله في فيديو جديد. بالنسبه للناس اللي بغاو يجيو التعاونيه ديال فيداري ماركت، ما عليكم غير تتبعوا معايا الطريق مزيان. هنا كيف ما كيبان لكم على يدي اليسار خليت المركز التجاري تاشفين اولا سونتر تاشفين، هذا هو شارع بنو تاشفين. كيف ما كيبان لكم على يدي اليمين كاين لو اف بي بي تي، ومباشره غادي ندور مع الزنقه الاولى، يعني ما عندكم فين تلفوا. حتى بالنسبه للناس اللي ما عرفوش غنخلي لكم اللوكاليزاسيون، كتدخلوها في الجوجل ماب ولا في الويز كتكتبوا فيداري ماركت وكتجيبكم حتى لقدام المحل. فوالا هنا كيف ما كيبان لكم درت على يدي اليمين صافي. هنا نعتبر راسي راه وصلت، لان كنبقى غادا غير طول حتى كنلقى اقامه الوحده على اليمين. فيداري ماركت كاينه على اليسار، يعني كتجي مقابله مع اقامه الوحده. شفتوا هنا فين وقفت؟ هنا كيبان لكم التغذيه العامه. بالنسبه لهذا الشارع هذا بوحمد، بالنسبه للناس اللي جايين من كازا فواياجور تما فين كنعت لكم كاين مقهى البراق، وهنايا كاين واحد الصيدليه سميتها صيدليه المسافرين. راه ما عندكم فين تلفوا، يعني الطريق واضحه وباينه، ومن مورايا كاينه اقامه الوحده. وهذا هو المحل ديال فيداري ماركت.